السلام عليكم. جيسبر كو فوز الي بيان. معكم قضينا الياس، طالب مهندس بالمدرسه الوطنيه للفلاحه بمكناس. واليوم ان شاء الله يا ربي غنحاول نعطيكم دي زانفورماسيون على هاد ليكول. انام كتعتبر اقدم ايكول سوبيريور في المغرب، حيث انها تاسست سنه 1942 وتخرج من اكثر من 3700 انجينيور تيتا اغرونوم اللي واكبوا مازالين كيواكبوا جميع المخططات اللي كتوضعها وزاره الفلاحه من اجل النهوض بالقطاع الفلاحي في المغرب. الدوغي ديال القرايه في هاد ليكول هي 5 ans مقسومه ل 2 ans cycle préparatoire et 3 ans cycle d'ingénieur. في السيكل بريباراتوار كنقراو دي ماتيير دو باز بحال المات، الفيزيك، الشيمي، لانفورماتيك، فرونسي اكسيتيرا، دي ماتيير اللي كيوجدوك للسيكل دانجينيور. هاد السيكل كنقراو فيه تروازيام اني والاس الاول ديال كاتريام اني ترون كومان، يعني كنقراو كاع لي فيليير ديال ليكول، وعلى حساب الكلاسمون ديالك في هاد التروازيام اني والاس الثاني كاتريام اني كتختار الفيليير اللي بغيتي. لي فيليير في لي نوم هما 6. عندنا arboriculture fruitière, oléiculture et viticulture, ingénierie agroéconomique, ingénierie de développement, protection animale, protection des plantes et de l'environnement, sciences et techniques en production végétale. Après ما كتقرا 2 سيمستر ديال الفيليير اللي اختاريتي، كتكون مطالب انك دير واحد البروجي فان دوتود اللي كتبريزونتي قدام دي جوري. مي كتسالي كتاخد ديبلوم ديالك، ديبلوم ديال انجينيور ديتا اغرونوم، وكيتفتحوا قدامك البيبان وتكون عندك بزاف ديال فوا، سوا كتهبط المارشي دو طرافاي ديريكتومون سيتادير بريفي، سوا كدوز الكونكور ديتا لا نجحتي فيه كتمشي لليطا، ou bien كتكمل الدكتوراه ديالك في المغرب و بيان ليترونجي. اون باراليل مع القرايه لانام ou bien l'administration ديال l'école nationale d'agriculture de مكناس كتورغانيزي دي ستاج وبزاف ديال لي سورتي. لي ستاج كيبداو من بروميير اني، واول ستاج كيكون هو ستاج 250 اللي كيكون في فرنسا، و ابري كيكون عندك ستاج دوزيام اني، ستاج تروازيام اني، ستاج كاتريام اني، او ميم طون عندك دي سورتي للتيران، ديما تخرجوا للتيران، ديما تديروا دي سورتي، تاخدوا دي نوت، و ابري كل ستاج وكل سورتي كتكون اوبليجي انك تصاوب واحد الرابور دو ستاج وتعطيه للبروف ديالك. المهم دابا دوينا على ليكول، على لينام اون جينيرال. دابا غنجيو للمهم، شكون هما الناس اللي مخولين انهم يدخلوا لينام. لينام هي واحد ليكول كتقبل باك جديد، سيتادير ما كتقبلش الباك القديم، وكتقبل باك ليبر ا كونديسيون انك ما ديباسيش 23 ans في لاج. ندويو دابا على لي فيليير اللي كتقبلهم لينام بلي سوي. كتقبل لينام سيونس فيزيك ب 17.15، اس في تي ب 15.67، سيونس مات ا ب 16.56، سيونس مات بي ب 16.69، والفيليير ديال لاغرونومي ب 12. المهم هادو لي سو ديال العام اللي فات، هادو لي سو ديال العام اللي فات. وسكي كونسيرن دابا الكونكور، مي كتجيب السو ديال ليكول كتجي دوز الكونكور. الكونكور كندوزوه في 4 ماتيير: المات، الفيزيك، الاس في تي والشيمي. المات والاس في تي كدوز فيهم ساعه ساعه، الشيمي 20 مينوت و الفيزيك 40 مينوت. الكونكور كيكون عباره على كو سي ام بلا سيستيم كنديان، كان سيستيم كنديان غير في المات بوحدو. وعلى ما عرفنا وصلتنا دي زانفورماسيون من لادمينستراسيون انه ما عرفتش واش بروبابلومون في الغالب هاد العام غيكون غياخدو غير بلا نوت، غياخدو غير بلا نوت. وفي لي زاني اللي فاتو كانت لينام هي المدرسه الوحيده اللي كتاخد بالموين جينيرال، ما تاخدش ب 25% ريجيونال 75% ناسيونال، كتاخد بالموين جينيرال. وهاد العام غتاخد غير بالموين، ما عرفناش واش الموين اللي ولاو كياخدوا بها كاع لي زيكول و بيان الموين جينيرال، ولكن كتقول لادمينستراسيون ان هاد العام غياخدوا بالموين، يعني ما كاين لا ما كاين فهمتي لا كونكور لا والو.
ولا كانت شي حاجه راه دابا تتعلن ابخي دابا تبان. المهم العدد المقاعد في المدرسه الوطنيه للفلاحه هي 110. هي 110 ديال المقاعد. والمدرسه فيها انترنا، فين كتكونوا لي زوتيديون، فيها ريستو، فيها بزاف ديال المرافق فين دوز وقتك ما تكون ديسپونيبل، دي تيران د فوت، باسكيت، فولي، تينيس، المهم كاين فين دوز الوقت. بالنسبه للدبلوم، هو دبلوم الحمد لله عنده البوا ديالو في السوق، عنده البوا ديالو في المارشي دو ترافاي، حيت لي لوريا الحمد لله لي لوريا د ليكول عاطين ايماج زوين على ليكول، عاطين واحد لا فالور مزيانه لهاد الدبلوم. دونك ما تخافوش. بارابور لي زيكول اللي في المغرب الحمد لله هنا واحد ليكول اللي فيها نسبه الشوماج قليل بزاف. دونك الا جبتوها ان شاء الله يا ربي كنتو باغيين الدومين ديال لاغريكولتور وعاجبكم، توكلوا على الله و مدبرها حكيم. ودابا غنقول لكم بون كوراج واللهم يسر، و جيسبر كو هاد لي زانفورماسيون نكونوا فادوكم شويه. بون كوراج اونكور فوا. شكرا لكم على المشاهدة. لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. اشترك في القناة إذا كنت تريد مشاهدة المزيد من الدروس.